أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دال زبر ألف دا فاذر في قاف دو ذرقن دافقن وكف دافق. شين زبر ألف شا حاضر هي دال دو زر دن شاهدن وكف شاهد. عين زبر ألف آ بازر بي دال دو پیش دون عابدن وكف عابد. عين زبر ألف مد آ همزة زر إي لام دو زبر لن آئلن وكف عائلا. صدق الله العظيم.